في الفيديو ده هتعرف أسرار كتيرة عن ازاي تنزل شغلك على بيهانس وتطور من البرزنتيشن بتاعك. أنا مصمم مش ماشي قبل ما تتكلم. في البداية هندخل على موقع بيهانس ونشوف المشاريع اللي الناس عملتها ونحاول اننا نجمع منها أفكار. مقاسات المشروع بتكون 1400 بكسل عرض والارتفاع بيكون زي ما انت عايز، وما تنساش تفعل اوبشن الارت بورد. فكرة الارت بورد ان هي بتفيدك انك تتحكم في الارتفاع اللي انت عايزه وانت شغال. بعد ما تخلص المشروع بتاعك بتستخدم أداة المسطرة من كنترول R وتبدأ انك تحدد نهاية كل صورة انت عايزها، ومن أداة السلايس تول هتختار اوبشن اسمه سلايس فروم جايدز، وبكده انت قسمت المشروع بتاعك لصور منفصلة عشان يبقى أسهل ليك وانت بترفعه على بيهانس. عشان تعمل سيف للصور بأعلى جودة من قائمة اكسبورت هتختار سيف فور ويب، وتتأكد انك مختار PNG 24. وبعدها تعمل سيف وتختار المكان اللي انت عايزه يتحفظوا فيهم، ولما تشوفهم هتلاحظ ان البروجكت اتحول لصور منفصلة. من شير يور وورك هتختار بروجكت وبعدها ايمج وتحدد صور المشروع وتستناها تحمل. بعد كده من قائمة ستايل ممكن تعدل في السبيسنج بين الصور. وممكن برضو تختار فوتو جريد وتختار الصور اللي انت عايز تعمل لها جريد وهتبقى معاك بالشكل ده. وعشان تظبط السيتنج اول حاجة هتختار صورة للكفر، ممكن تختار صورة من البروجكت نفسه. بعدها بتكتب عنوان البروجكت وهنا بتختار التاجز المناسبة للبروجكت. والأدوات المستخدمة والكاتيجوري بتاعة المشروع. أنا هنا مثلا اخترت جرافيك ديزاين وادفرتايزنج، وبنخلي المشروع بابليك وفي الآخر بتعمل بابلش. من الحاجات المهمة انك تكتب على كل صورة في المشروع الكلمات المناسبة ليها والديسكريبشن، وفيه بتوصف كل حاجة موجودة في الصورة، وده طبعا بيساعد بشكل كبير على الانتشار. الموقع ده بيساعدك انك تعمل صور بيفور وافتر وتتحكم فيها من خلال سلايدر، والموقع ده بيحتاج انك تكون عامل ايميل على دروب بوكس عشان ترفع عليه الصور، وبيساعدك برضو انك تعمل صور GIF.
الموقع ده هتلاقي عليه templates كتيرة جدا ممكن انك تقدر تستخدمها في البرزنتيشن بتاعك بدل ما تعمل برزنتيشن من الأول.